السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون والمشاهدات، حياكم الله وبياكم. اليوم نحن أتينا في فرع من فروع نادية العلماء بدار العلوم أي مكان هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله. الطلاب نحن نرى هم يلتحقون بندوة العلماء في نهاية هذه السنة بإذن الله تعالى، فلذلك أنا أتيت هنا لزيارتهم اليوم بواسطة أمين التعليم لهذه المدرسة الشيخ انتخاب ندوي. هو شارني وأشارني لخدمة هذا. كيف حالكم؟ كيف أنتم أيها الشيوخ؟ كلكم بخير بأمن وسلام ما شاء الله. يعني في أي سنة أنتم تدرسون؟ في أي سنة؟ في أي سنة؟ ما شاء الله ما شاء الله، حياكم الله. ما اسمك الكريم يا أخي الكريم؟ زهير الدين ما شاء الله. وما اسمك؟ محمد راشد ما شاء الله. وما اسمك؟ ما شاء الله نوشاد ما شاء الله ما شاء الله، ممتاز، أنت ممتاز ما شاء الله. وبعده ما شاء الله. وأنت؟ ما شاء الله. وأنت؟ يعني أغلق هذه الشباك، أغلق هذا، يعني هنا يجيء النور. خلاص شكرا، تفضل. أيها الشيوخ، نحن من المسلمين. من المسلمين. ماذا أعطانا الله سبحانه وتعالى؟ أعطانا الله سبحانه وتعالى أكبر وأهم وأعظم الشيء. ماذا هو؟ الإيمان. ماذا؟ الإيمان بالله وبرسوله، صح؟ ونحن أتينا بهذه المدرسة لماذا؟ شيخ تفضل. نعم طيب. ونحن لماذا نحن أتينا بهذه المدرسة؟ أنتم تعرفون لماذا نحن أتينا؟ أول شيء لنأخذ معرفة ربنا، صحيح؟ خلاص، لماذا نحن ندرس هذا الكتاب مشكاة المصابيح؟ هنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم موجودة، صحيح؟ فلذلك نحن بدأنا ندرس، صحيح؟ خلاص. وأنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ، أنتم في طريق أو في سبيل أو في شارع الذي هو أهم وأكبر وأجمل وأحذق ويعني وأجمل الطريق، صحيح؟ يعني نحن نتعلم ونحن ندرس ونحن نطالع، وفي نهاية هذه السنة أنتم تدرسون بندوة العلماء، وأنتم تعرفون من يعني الذي هو كان فتح يعني أفق اللغة العربية. أنتم تعرفون ما هو أفق اللغة العربية؟ أفق، ما معنى الأفق؟ تعرفون؟ يعني ماذا نقول باللغة الأردية يا شيخ؟ أفق أفق اللغة العربية، فهمتم؟ فناء اللغة العربية. فلذلك أنا أقول لكم، أنتم تدخلون وأنتم تلتحقون بندوة العلماء، فواجب عليكم أن تكونوا من علماء الحاذقين ومن علماء الماهرين. وفي يعني أنا زرته يعني بالأمس، أنا كنت يعني منذ يعني طول النهار أنا كنت بندوة العلماء، فهمتم؟ وأنا رأيت وأنا شفت هنا، وأنا زرت بعض من الدكتور يعني أساتذة فيها، وصليت هنا، وأنا يعني طالعت بيئة ندوة العلماء. ولكن أنا وجدت هنا ما شاء الله طلاب جيدين، وهنا أساتذة من الماهرين، ولكن هنا وجدت أردية أيضا. لماذا؟ ندوة العلماء لازم علينا وأنتم تدخلون. فلذلك أنا أقول لكم، أنتم اتركوا اللغة الأردية. ماذا أنتم اتركوا؟ أردية والهندية، خلاص هذا يعني خلي ولي. نحن لا نتكلم، نحن لا نتحدث كلمة واحدة إلا بلغة القرآن وسنن رسول الله. فهمتم أيها الشيوخ؟ هل أنتم ترون شيخكم كيف هو ينطق، كيف هو يتلفظ، كأنه ولد في خيمة العرب، صحيح؟ فلذلك أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ، أنتم من هنا حتى هنا 1 2 3 4 6 5 6 7 8 كلكم يعني كلهم نعم. أنتم يعني تلتحقون لا ليس لا، أنا أقول لكم أنتم تلتحقون بأفق اللغة العربية وآدابها، صحيح؟ ليس ندوة العلماء. ندوة العلماء أنا وجدت فيها لغة يعني أردية. لا، لماذا؟
الجدران، جدار جمعه جدران، ماذا؟ الجدار جمعه جدران. الجدران، حتى الجدران، حتى أوراق الأشجار، حتى البيئة تتكلم تتحدث بلغة القرآن وسنن رسول الله. صحيح أيها الشيخ؟ سامحوني إن أخطي. أنا أتيت من بنغلاديش. لماذا يا أخي؟ أنا أريد أن أطالع بيئة ندوة العلماء وبيئة أفق اللغة العربية وآدابها. ندوة العلماء ليس عندي ندوة العلماء، عندي أفق اللغة العربية. ماذا؟ أفق اللغة العربية. فواجب عليكم وأنتم تذهبون إلى ندوة العلماء وأنتم لا تتكلمون باللغة أردية وهندية، لا، كل شيء أنتم تتركون، حتى إنجليزية. أنت تريد أن تكون من الماهر بلغة إنجليزية، أنت لا تحتاج. فهمت أيها الشيخ؟ خلاص. ماذا واجب عليكم أيها الشيخ؟ ماذا واجب عليك؟ أن تترك أن أترك كل اللغة إلا اللغة العربية. صحيح؟ نحن نفهم أول. ماذا؟ نفهم نتدبر. ماذا؟ نتدبر باللغة العربية. أول التدبر. ماذا أول؟ تدبر. ونحن نسمع باللغة العربية. ماذا نسمع؟ لا نسمع. سمع يسمع، معنى السمع. نحن نسمع باللغة ماذا؟ باللغة العربية نفهم. listening skill يا أخي. إلا يتحدث شيخك أو أستاذك أو صديقك أو زميلك باللغة العربية، فكيف أنت تسمع اللغة العربية؟ صحيح؟ حتى الجدران تتكلم. يا أيها الشيخ، ما اسمك الكريم؟ زهير الدين. يا أخي أنصاري. أنصار، ما شاء الله. ما شاء الله. وأنت أنصاري. خلاص. يعني مثلا إن تذهب هناك. عليكم السلام ورحمة الله. يا أستاذ كيف حالكم؟ أستاذ كيف أنتم؟ الحمد لله. أنا بدأت ندرس هنا. تفضلوا الشيخ. نعم. وأنت أنصاري مثلا. أولا أنا أبين لكم listening skill. ماذا؟ باللغة الإنجليزية listening skill مهارة الاستماع. ماذا؟ مهارة الاستماع. كيف نحن نكون من الماهرين؟ أيها الشيوخ؟ إلا نسمع اللغة العربية، إلا نحن ندرس. وهنا نحن ندرس مثلا أردية، هنا شرح موجود. صحيح؟ ولكن نحن نطالع ونحن نقرأ ونحن ندرس شرح العربي. ماذا؟ أردو أنتم تستطيعون. أردو يعني لغة أمكم. صحيح؟ لغة أمي البنغالية أنا لا أحتاج إلى تعلمها، إلا أنا يعني أكون موظف بتلفزيون أو بهكذا. فهمتم؟ أنتم اتركوا أي لغة أنتم اتركوا. يعني أنتم يعني خذوا لغة القرآن وسنن رسول الله. فهمتم أيها الشيوخ؟ خلاص. وهنا يعني مشكلة المصابيح. أنا أقول لكم لماذا أنا أنصح لكم هذا مفتاح الفلاح والفوز، ومفتاح أي شيء لكل طالب تحت السماء وفوق الأرض من أي بلد من بلدان هذا العالم. فهمتم أيها الشيوخ؟ فلذلك أنا أقول لكم وأنا أرجو منكم أنكم يعني تتركون كل لغة إلا اللغة العربية. فهمتم أيها الشيوخ؟ خلاص. أنتم جالسون في الدرس. أين؟ جالسون في الدرس. أنت جلست فجلست خلاص. ولكن فيا أيها الشيخ أنا أقول لكم أنت أولا اسمع، أولا سمع. صحيح؟ أستاذ هو يدرسكم ويعلمكم، فواجب عليكم ماذا؟ واجب عليكم أن تسمعوا باللغة العربية. هنا كلام. إلا يدرس شيخي باللغة العربية فكيف نحن نسمع؟ لازم يعني أستاذ هو يدرس بأية كيفية؟ بكيفية العربية. ماذا؟ نحن ولدنا في الهند، الآن في الهند. صحيح؟ في إنديا موجود من الموجودين، ولكن نحن نتفكر كأني ولدت في خيمة العرب أو في بلد من بلاد العرب. صحيح؟ إن أنتم تستعدون للالتحاق بدار العلوم دوبنت، أنا لا أقول لكم هذا الكلام.
لماذا أنا بدأت أن أقول لكم أنا أنصحكم فيا أيها الشيوخ؟ لأنكم ستلتحقوا بأفق اللغة العربية ليس بندوة العلماء. لماذا؟ أنا وجدت هنا اللغة الأردية صحيح والهندية. لماذا؟ إن يكون حيا الشيخ أبو الحسن الندوي أنا ما أرى يعني لا أرى في أفقه أو في مجتمعه إلا اللغة العربية صحيح، ولكن هو مات وفتح أفق اللغة العربية عربي وعجمي. ولكن إن نحن نريد أن نكون من الأدباء الحاذقين والعلماء والفقهاء الماهرين فواجب علينا أن نستمع ماذا؟ باللغة العربية ماذا؟ عربية. وأنتم طلاب أمامنا، أنتم يوما أنتم تجلسون على مقعدنا صحيح، وأنتم تكون من المدرسين ومن المعلمين ومن الباحثين صحيح، ولكن في هذا الوقت أنتم تستطيعون أن تشعروا بذاك. ماذا أنا أقول لكم؟ فهمتم أيها الشيوخ؟ خلاص، ونحن نسمع بماذا؟ باللغة العربية listening skill. والثانية ماذا؟ نتحدث ماذا؟ نتحدث، نتكلم، نذكر باللغة. نحن نستيقظ ماذا؟ نستيقظ بماذا؟ باللغة العربية. كيف؟ مثلا نحن نستطيع أن نقول أنا أستيقظ من النوم مبكرا، أتوضأ وأنا أنظف يعني فراشي، وأنا أنظف أسناني بالفرشاة، وأنا أستعد للصلاة، وأنا أتلو سورة الياسين، وأنا أتلو جزءا أو 3 أجزاء من القرآن الكريم، وهكذا صحيح؟ صحيح أيها الشيوخ؟ هكذا أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ، أنتم ابدأوا يومكم بلغة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف أنتم تبدأون؟ بلغة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا أتيت وأنا ولدت في بنغلاديش، وأنا أين في أي بلد أنا ولدت؟ في بنغلاديش. والله بنغلاديش مسكين، هم مسكين بجهة اللغة العربية صحيح؟ اسألوا أيها الشيخ، هنا شيوخ موجود ولكن لا يقدرون إلا قليلا يتحدثوا ويدرسوا. كيف أنا أدرسكم الآن؟ لا يقدرون كثير من العلماء. فهمتم؟ فلذلك أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ، أنتم ابدأوا يومكم، استيقظوا بلغة القرآن وسنن رسول الله. فهمتم أيها الشيوخ؟ خلاص. المحادثة ماذا نقول لكم؟ محادثة. أنتم تتحدثون مع من؟ إن تحتاج للمحادثة أو أي كلمة يعني أن تعرف منه، لازم عليك أن تسأله بأي لغة؟ أردية، هندية، إنجليزية، فارسية. بماذا أنت تدرس؟ باللغة العربية. الآن نعم هنا كلام، إن أخطئ خلاص الخطأ، الإنسان من الخطأ صحيح؟ قال الله سبحانه وتعالى: ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان، وبعده ماذا؟ خلاص، فأزلهما الشيطان. فيا أيها الشيخ، الرجل إن يخطئ وإن يصلح فهو من الأناس، إن لا يخطئ هو من الملائكة، إن يخطئ فقط أو هو يفسد هو من الشياطين أو من الإبليس. صحيح أيها الشيخ؟ إن يخطئ ويصلح، يفعل عملا صالحا، أحيانا عملا سيئا، هو من الإنسان، هو من الإنسان. إن لا يعرف يعني عملا سيئا هو من الملائكة وليس من الأناس. صحيح؟ لأن الملائكة هي لا تعرف ما هو السيء. صحيح؟ هي لا تعرف. نحن من الأناس ونحن نعرف ما هذا أيها الشيوخ، ما هذا؟ هذا سيء وهذا جيد، هذا حسن وهذا سيء، هذا قبيح أو هكذا. صحيح؟ فلذلك ماذا واجب علينا؟ أن نتحدث باللغة العربية. نحن نقضي أيامنا بأي كيفية؟ باللغة العربية. صحيح؟ نحن لا ننطق نطقة واحدة، نحن لا نخرج من فمنا كلمة واحدة إلا باللغة العربية. فهمتم أيها الشيخ؟ نعم. 3. نحن
نقرأ. ماذا؟ نحن نقرأ. بأية كيفية نحن نقرأ؟ باللغة العربية. فيا أيها الشيوخ، فلا بد لنا أن نكتب، أن نقرأ بماذا؟ يعني أنت اقرأ كل يوم 100 حديث أو قصة أو قصص، فهمت؟ وأنت تستطيع أن تقرأ المجلات اليومية، فهمت؟ وعند الشيخ أنتم تجدون يعني الكتب التي كتبت بلغة العربية، صحيح؟ أنتم اقرأوا. هذه ماذا؟ reading skill. We should improve our reading skill for improving ourselves by the grace of Almighty Allah. صحيح؟ علينا أن نأخذ المهارة والخبرة بأي شيء؟ فيا أيها الشيوخ، بجهة القراءة. ماذا؟ مثلا قراءة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذه كيفية، صحيح؟ وأيضا نحن نستطيع أن نطلع يعني تلفظ بالقروية، صحيح؟ فلذلك علينا أن نتلفظ كما يتلفظ أهل العرب، صحيح؟ خلاص. ويعني مهارة الاستماع، مهارة المحادثة، ومهارة القراءة. مهارة القراءة، وبعده ماذا أنا قلت لكم؟ يعني مهارة الكتابة. ماذا؟ كتابة. نحن لا نترشح إلا باللغة العربية، صحيح؟ مستعدون أنتم؟ كيف نحن يعني نترشح؟ باللغة العربية. أردو اتركوا، أدرو نترك، والهندية نترك، والإنجليزية نترك. فهمتم أيها الشيوخ؟ كم سنة نحن نترك أيها الشيوخ؟ سنة واحدة فقط. كم؟ سنة واحدة. والله إن نترك سنة واحدة ونحن سنفوز فوزا عظيما. نحن نستطيع أن نفهم، أن نتحدث، أن نتكلم، أن نخرج، أن نقرأ، أن نطالع. وحتى يعني أخيرا أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ، أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ مفردات الكلمات. أنتم تعرفون vocabulary. We should improve our vocabulary skill. فهمتم؟ vocabulary skill. Okay. نحن we must improve our vocabulary skill. علينا أن نحفظ أقل القليل 10,000 كلمة. كم؟ 10,000. 10,000 words. فهمتم؟ هل أنتم مستعدون أيها الشيوخ؟ مثلا نحن نستطيع، ما هذا كتاب، ما تستطيعون؟ مستعدون أنتم؟ أن نفعل 5 أعمال. كم؟ 5 أعمال، 5 خطة. الخطة الأولى نحن يعني نأخذ مهارة الاستماع. ماذا؟ مهارة الاستماع. هذا من جهة الأساتذة، ومن جهة الزملاء، ومن جهة أصدقائي، ومن جهة يعني من جهة غيرك. صحيح؟ من جهة غيرك. هذا هو كلام صحيح. صحيح شيخ؟ من جهة غيرك. يعني أنت قل لزميلك يا زميلي أنا نويت فنويت، أنا لا أريد أن أخرج من فمي كلمة واحدة أو حرفا واحدة إلا بلغة القرآن وسنن رسول الله. أخبر. صحيح؟ لن أخرج. قولوا لن أخرج من فمي كلمة واحدة أو جملة واحدة إلا بلغة القرآن وسنن رسول الله. قل عزمنا فعزمنا. خلاص فهمتم أيها الشيخ؟ خلاص. واليوم أنا أتشجع بدرسكم فيا أيها الشيوخ. اليوم أنا صرت يعني مدرسا عربيا، وأنا أكون من أهل بنغلاديش. فهمتم؟ أنا أدرس دوما يعني اللغة البنغالية واللغة الإنجليزية واللغة العربية أيضا عبر إنترنت وغير إنترنت. فهمتم؟ والشيخ هو يخطب ما شاء الله، أنا يعني أراه يعني بالشبكة ما شاء الله.
وأنتم تخطبون أمام الناس. فهمتم أيها الشيوخ؟ في يوم الجمعة أنت طالب، ما فيه المشكلة، أنت اذهب إلى القرية. أين؟ إلى القرية الذي يعني فيه المسجد، أنت تخطب فيه مسجد يعني إمام، أنت تتكلم معه: يا شيخ هل يمكن، هل تعطيني إجازة؟ أنا أصلي بالناس في هذه الجمعة، أنا أريد أن أخطب، أنا أريد أن أكون خطيبا عالميا. فهمت؟ فلذلك أنا أرجو منكم أنكم إن شاء الله تكونوا من الدعاة. داعي جمعه دعاة، أن تكونوا من الدعاة الدولية، ويعني الدعاة العالمية. فهمتم أيها الشيوخ؟ أنتم في أرض من؟ في أرض أبي الحسن الندوي. فهمتم؟ وكان فاتحا العرب والعجم، صحيح؟ ونحن سنكون أو أكبر، نحن ممكن، صحيح شيخ؟ يمكن. قال أبو الحسن الندوي رحمه الله، وقال ماذا قال أيها الشيوخ؟ يا للعجب، قال: أنت تستطيع ماذا أنت تشاء إلا نبيا ورسولا. ماذا؟ إلا نبيا ورسولا، لأن بوابته مغلقة حتى يوم القيامة. نحن لا نستطيع أن نكون من المرسلين ومن النبيين، صحيح؟ فهمت؟ إن تريد أن تكون باحثا تستطيع، طبيبا تستطيع، باحثا تستطيع، مدرسا تستطيع، نائبا تستطيع، سائقا تستطيع. فهمت؟ سيدا تستطيع، فاتح العالم تستطيع، كل شيء ممكن إلا نبيا ورسولا، صحيح؟ ولكن أيها الشيوخ، أنا أسألكم سؤال: What's your aim in life؟ ما هي غاية حياتك؟ هدف أو غاية؟ أنا قبل هذا، قبل الإجابة، أنا عندي سؤال: هل عندك موجود غاية أو هدف معين؟ خلاص ابدأ. أحب أن أكون داعي لدين الإسلام. وبعده خلاص هذا التدريس. خلاص هذا هي غايتك. هل لك غاية؟ إلا يكون غاية يعني فلا تجعل غاية. خلاص موجود غاية، موجود. فبين ما لدي غاية. يا لا عجب شيء. أنت قل يعني هل لك غاية؟ Have you any dream؟ Yeah, قل explain. Can you explain? We want to know about your aim in life. Because what is the aim in life? تفضل. أدرس في المدرسة. تدريس في المدرسة، صحيح؟ خلاص. وأنت هل لك غاية؟ ليس في غاية. نعم. ما في غاية. وأنت موجود. ماذا تريد أن تكون؟ الناس إلى دعوة الله. نعم، الناس إلى دعوة الله. أن تريد أن تكون داعيا، صحيح؟ خلاص. وأنت أدرس المدرسة. تريد أن تكون مدرسا في المدرسة، ليس في الجامعة أو الكلية، صحيح؟ هل أنتم تعرفون ما هي الكلية وما هي الجامعة؟ تعرفون؟ نعم. أنت قل يعني ما هي المدرسة؟ الإسلام. هذه مدرسة أم جامعة؟ تعرف؟ مدرسة. صحيح هذا؟ هذه مدرسة أم كلية أم جامعة؟ لا مدرسة. هذه المدرسة أم كلية؟ كلية. هذه كلية. ما معنى كلية؟ أنتم تعرفون؟ Do you know about college؟ college؟ نعم. هذه college أو university أو school؟ ما هذا؟ school يعني مدرسة. ماذا نقول؟ المدرسة. خلاص. ما هي غاية حياتك يا أخي؟ أكون عالما والدكتور أيضا. دكتور، ما شاء الله، حياك الله. دكتور تريد؟ خاص. ويريد أن يكون طبيبا تريد؟ نعم. الدكتور الفرق بين الطبيب والدكتور. دكتور يعني على شهادة الدكتور يعني PhD. PhD. تعرف PhD؟ خلاص. تريد أن تكون طبيبا، صحيح؟ خلاص، بارك الله فيك. وأنت في أي نوع، في أي نوع أنت تريد؟ أي نوع طبيب؟ أنا أكون طبيبا باللغة العربية وباللغة الإنجليزية. إنجليزية ما في مشكلة. قل إنه يريد على حصول شهادة PhD. نعم. أنا فهمت. أن يكون دكتورا. دكتور. ما شاء الله. شكرا كمثلي الدكتور عبيد الرحمن. نعم، دكتور عبيد الرحمن. خلاص. ما شاء الله بارك الله فيك. وأنت ماذا تريد؟ ما هي غاية حياتك؟ What's your aim in life? We want to know about that.
تريد دكتور؟ لا، قل أريد أن أكون دكتورا. دكتورا ليس دكتورا يعني عالميا. ماذا؟ international دكتور. وأنت ماذا تريد؟ أريد العالم الجليل. أريد أن أكون ماذا؟ أريد أن أكون العالم الجليل. العليم الجليل. أنت تريد الجلالة، صحيح؟ يا للعجب. ما شاء الله ما شاء الله، حياكم الله. خلاص أيها الشيوخ، اليوم أنا قلت لكم 5 كلمات. أول شيء ماذا واجب علينا؟ أن مهارة الاستماع. ماذا؟ نحن نأخذ مهارة الاستماع. هذا من أي جهة؟ من غيرنا. ماذا؟ من غيرنا، يعني أستاذ من غيرنا، ومدرس من غيرنا، وزميلي من غيرنا، وأبي من غيرنا، وأمي غيرنا، صحيح؟ وأخي غيرنا، والجدال غيرنا، والشباك غيرنا، والمروحة. وأنت تستطيع 5 دقائق عن المروحة، صحيح؟ أنت اسأل يا مرحة، ما شاء الله أنت شيء جميلة. نعم، من خلقك وكيف أنت صنعت؟ من أين أنت وأين كنت؟ صحيح؟ هكذا يسأله، هي تجيب، صحيح؟ يقال لي صنعني من صنع، هو صنعني. أنت تستطيع أن تقول في أي سنة أنت صنعت؟ يا قالت أنا يعني ابحث في التاريخ متى صنعت المروحة، صحيح؟ وأنت يسأل الجدران، أيها الجدار كيف أنت صرت قائما؟ من أقامك؟ فهمت يا شيخ؟ وأنا أتعجب، الطلاب هم يقولوا لي شيخ أنا لا أستطيع أن أتكلم، أنا أتحدث. أنا قلت له ولا أجد طالبا أو صاحبا أتكلم معه. والله اتركوا على الإنسان، اتركوا الملائكة، اتركوا الإبليس، اتركوا كل شيء، اتركوا يعني أنتم خذوا الجدران. ماذا؟ الجدران اسألها. وأنت يعني تتحدث مع الكهرباء، وأنت تتحدث مع المروحة، وأنت تتحدث مع الهواء. ماذا؟ مع الهواء. يا هواء أنت شيء عجيب، نحن لا نستطيع أن نموت، نحيا يعني دقيقة واحدة إلا بك. ماذا؟ ما شاء الله أنت شيء عجيب. ماذا؟ إن أموت والله الدنيا تجري الدنيا، العالم يجري، ولكن إن لا تكن أنت موجود والله الناس يموتون، صحيح؟ الهواء لا يجري، الناس ماذا يفعلون؟ هم يموتون، ينتقلون إلى رحمة الله، صحيح؟ ينتقلون إلى رحمة الله. فلذلك أيها الشيوخ، أول شيء نية تامة. ماذا؟ لكل عمل صالح. ماذا؟ لكل عمل صالح أيها الشيوخ، ولكل عمل عالمي، ولكل عمل نادر. ماذا؟ نادر. ما معنى النادر؟ شاذ، تعرفون؟ نادر يونيك. نعم. لا نادر ما معنى؟ الذي لا يوجد في أي مكان، هذا هو النادر. فهمت؟ يعني إن تريد، وأنا سمعت عن غاياتكم، يعني واحد تريد أن مدرسا، واحد تريد يعني أن تكون دكتورا، طبيبا، هكذا، وعالما جليلا. أنت تريد جلالة، كمالة. صحيح؟ ما شاء الله، هذا جيد. ولكن أيها الشيخ، ما هو words the key of success in our life? First of all, we should know about our aim in life, about the key of success in our life. فهمتم أيها الشيوخ؟ ما هو مفتاح فلاحنا وفوزنا في هذه الدنيا والآخرة؟ في الآخرة نحن نعرف الإيمان بالله وبمحمد صلى الله عليه وسلم، بس عمل صالح خلاص. والعصر يكفي للآخرة. سورة العصر ماذا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. 4 أعمال يعني تدخلك الجنة، صحيح؟ يكفي هذا لدخول الجنة. سورة العصر يعني سطرتين خلاص دخول الجنة. ولكن الدنيا هذه والله شيء مهم جدا، أنتم لا تستطيعون أن تجدوا مدخل لفلاحكم ولفوزكم. فهمتم أيها الشيوخ؟ وأنتم لا تظنون، بعض من الطلاب هم يظنون إن أدرس، إن ألتحق بجامعة ندوة العلماء أو بدار دوبان أنا أفوز فوزا عظيما. لا، هذا خطأ، هذا مخطئ، صحيح؟ ماذا؟
هو مخطئ ولا يعرف. فيا أيها الشيخ، هو لا يعرف ما هو المدخل الحقيقي الأصلي الباقي. اللغة هي مفتاح الفلاح والفوز لكل طالب ولكل مدرس ولكل معلم ولكل باحث ولكل دكتور ولكل حي. ماذا؟ الميت ولا يحتاج إلى النطق، صحيح؟ نحن لا نتكلم من أهل المقبرة، مع أهل المقبرة نحن نتكلم. نحن لا نخرج إلا لإرادة الزيارة، صحيح؟ نحن نخرج إلى المقبرة لماذا؟ للزيارة فقط. سورة الفاتحة خلاص ادعوا الله وأدخل، نحن ندخلهم الجنة، خلاص. أنتم يعني ناموا في الجنة، صحيح؟ هكذا. ولكن اللغة يعني مفتاح الحياة. ماذا؟ مفتاح الحياة. أنت لا تستطيع، إن لا تستطيع أن تتكلم لا تفوز، فلا تفوز أنت، صحيح؟ أنا أقول لكم أنتم ما شاء الله في فرع من فروع ندية العلماء أنا أفوز. أنا فزت برب الكعبة، والله أنا فرحت فرحان كثيرا بواسطة شيخكم وأستاذكم شيخ انتخاب ندبي حفظه الله ورعاه. والله أنا مشتاق. أنا يعني طول الليل أنا في القطار، كنت في القطار، فهمت؟ والله مسافة بعيدة، ولكن أنا أتيت لهذا الدرس، فهمت؟ أنا أستفيد بدروسكم وبمراقبتكم، وأنتم إن شاء الله لا تكونوا كعالم عادي الذي هو عالم ويقول أنا الندوي ويقول أنا القاسمي، ولكن هو لا يفهم اللغة العربية، صحيح؟ يقول العالم يقول أنا يعني ويقول أنا الندوي وقاسمي، ولكن هو لا يعرف عربي. فكيف القاسمي وكيف الندوي أنت؟ صحيح؟ فواجب علينا. فيا أيها الشيوخ أنا أقول لكم أنتم انووا نية تامة. أولا عليك أن تنوي. ماذا؟ نوى ينوي، ما معنى؟ نية. عليك أن تنوي نية تامة 100%. فهمت؟ ماذا؟ يعني النية إن يكن قوية ستجد مدخل قوية، صحيح؟ وأنت ستفوز إن شاء الله كالجبال. أنت تستطيع أن يعني أن تنقل الجبل من مكان إلى مكان آخر، صحيح؟ وإلا تفهم اللغة فكيف أنت يعني تستطيع أن تدرس، فكيف تستطيع أن تفوز؟ أنا لا أعرف يا أيها الشيوخ، فهمتم؟ خلاص. اليوم إن شاء الله أنا أقول لكم أنتم في الهند وأنتم تحت ظلال علوم الشيخ بالحسن الندوي رحمه الله تعالى، وأنت ستكون يعني أبي الحسن الندوي آخر، وأنت أيضا شوف، وأنت أيضا كمثل من؟ كمثل أبي الحسن الندوي. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا كم ندوي موجود؟ 8 ندوي موجود. إن ننوي نية تامة 100% خلاص. نحن نترك ماذا؟ أي لغة نحن نترك؟ أردية، هندية، إنجليزية، يابانية، كل شيء نحن نترك، خلاص. لكم مدة؟ لسنة واحدة، خلاص. يعني أنت سترى ما هي الفلاح وما هي الفوز في حياتك، فهمت؟ إن شاء الله. ولذلك أنا أقول لكم يا أيها الشيوخ كلاما أخيرا. أنا لا أريد أن أطيل كلامي، وأنتم في الدرس وأنتم تدخلون في أفق اللغة العربية، وأنتم إن شاء الله ستفوزون فوزا عظيما. أنا أريدكم أنتم إن شاء الله يعني أن تكون من الدكتورات ومن الباحثين ومن المدرسين الحاذقين في مستقبلكم بإذن الله تعالى. وأنتم مستعدون إن شاء الله؟ مستعدون. شيخ خلاصة الكلام يعني أنا أريد أن أقول لكم إن شاء الله. شكرا جزاكم الله. وإنني أرحبكم هكذا رحاب دار العلوم فيض محمدي، وهذه هي الدار التي هي محفوفة كما ذكرت وبينت أمامكم من قبل بشوكات
بشوكات البدعة والخرافات والمبتدعين الأستاذ فضيلة متمتعا بمنصب الحديث بأرض غدرات. نعم، هذه الدار العلمية الفكرية الدعوية العلمية التي هي جامعة بين القديم الصالح والجديد النافع، التي هي إحدى من فروع ندوة العلماء، وهي الآن ما شاء الله مشتملة على شعب مختلفة علمية دعوية. مثلا كما ذكرت وكما شاهدت آنفا يعني قبل أوقات ولمحات الدروس الابتدائية والدروس الثانوية والدروس العالية، وأنت الآن في السنة الأولى في السنة الثانية من العالي. هؤلاء الطلاب الذين خاطبتم الذين يلتحقون إن شاء الله بأفق اللغة العربية. نعم إن شاء الله، وإنهم يمثلون دار العلوم ندوة العلماء، وإنهم إن شاء الله في ضوء كلامكم المشرقة إنهم إن شاء الله يجعلون أنفسهم كالشيخ أبي الحسن علي الحسني النظمي الذي قد جعل نفسه كأب كريم، أب مشفق للعرب والعجم، والذي حرر ودبج يراعوه في كتاب باجا سراغ زندگي. أنتم تستطيعون وأنتم تقدرون على أن تجعلوا أنفسكم كل شيء إلا الله سوى الله ورسوله. يعني أنتم تستطيعون أن تجعلوا أنفسكم كالإمام أبي حنيفة والإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل والإمام مالك رضي الله تعالى عنهم والإمام الغزالي والإمام البخاري والإمام مالك وهلم جرا. نعم، وأنتم تستطيعون أن تكونوا رؤساء لقانون أحوال الشخصية الإسلامية الهندية. نعم، التي هي هيئة مهمة للمسلمين. نعم، ويرأس الآن الشيخ سماحة الشيخ محمد رابع الحسني الندوي، ولكنه قد اعتمر وقد تجاوز عمره تقريبا 90 أو أكثر من 90. فمن يقود هذه المنظمة ومن يأخذ بزمام هذه المنظمة؟ فإنني أشكركم أنكم أرشدتم هؤلاء الطلاب أن يعدوا أنفسهم كسيدنا أبي بكر رضي الله تعالى عنه، لأنه كان هو صحابي. وكما قال الأستاذ أنتم تستطيعون أن تجعلوا أنفسكم سوى الله ورسوله، ولكن تستطيعون أن تجعلوا كسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الذي قال مجلجلا مدبيا أن ينقص الدين وأنا حي. نعم، الآن هذا الإسلام يناديكم وهذا الإيمان يناديكم، والقلعة الإيمانية والقلعة الإسلامية تناديكم وتتطلب منكم أن تجعلوا وتجلجلوا وتدبوا أمام الباطلين، أمام المنافقين، أمام الكفار، أمام اليهود والنصارى، أمام هؤلاء الكلاب، أمام هؤلاء الخنازير الذين جعلهم الله سبحانه وتعالى خنازير وكلاب، الذين يريدون تهديم هذه القلعة البناءة التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم. تتطلب منكم أن تنادوا أمام الباطل أن ينقص الدين وأنا حي، أن ينقص الدين وأنا حي. نعم، كما صدع سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه. فهذه هي خلاصة قولك أخي الجليل الكريم المشفق الذي قد سافر من دولة إلى دولة هندية، وقد أفاد بكلماته الوطاء، كلماته النيرة، كلماته المفيدة. وإنني أقول عنكم إن شاء الله، أقول كما قال إبراهيم بك عن اللغة العربية أنا البحر في أحشائه الدر كامل، فهل سألت الباس صدفاتي. وعلق قد أرشدت هؤلاء الطلاب بقولي كما نصح عبد الله باشا: إذا نام غر في مجلين فاسهري وقم للمعالي والأعوالي وشملي وسارع إلى ما دمت قادرا عليه وإن لم توصل فاصبري. وكما قال صلاح الدين حلي: لا ينقطع المزد من لم يركب الخطر، ولا ينام العلا من قدم الحضر، ومن أراد العلا عفا بلا تعب قضى، ولم يقدم من إدراكها وطرا. وكما قال أيضا: إذا الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به. لا شك أن هؤلاء الطلاب إنهم
يواجهون كثيرا من المشاكل وكثيرا من النوائب وكثيرا من البلايا في سبيل الحصول على العلوم النبوية التي جاءت من الله سبحانه وتعالى. فإنك قد قلت وخاطبت هؤلاء الطلاب: واصبر على كل ما يأتي الزمان به صبر الحساب بكف الدارع البطل. وهذه من صفات النبي صلى الله عليه وسلم الذي صبر وصابر، الذي قد واجه كثيرا من المشاكل كما قد بينت. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فصبر الصحابة، فصبر التابعون ومن تبعهم إلى يوم الدين، فصبر أحمد بن حنبل نعم لما ضرب، وصبر الإمام أبو حنيفة لما دسم ولما أدخل السم في جوفه، وصبر الإمام الشافعي، وصبر الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رضي الله تعالى عنه كثيرا من البلايا، حتى ارتقى إلى منزلة تقول: الدنيا أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. فشكرا لكم، إن شاء الله سأستفيد بكم طول النهار وطول الليل وإلى يومين إن شاء الله. نعم أيها الشيوخ، في وطننا بنغلاديش أنتم تعرفون 64 محافظة موجود، وأنا أعيش في عاصمتنا دكا، ويعني أنا مدرس اللغة العربية واللغة الإنجليزية واللغة البنغالية أيضا الفصحى. وأنا أرجو منكم إن شاء الله أنتم تدعوا الله سبحانه وتعالى كي نحن نستطيع أن نقدم أنفسنا لخدمة الإسلام للمشركين في كل مكان من أماكن هذا العالم. وأنا أريد أن أقول لكم أنتم إن شاء الله أنتم ستفوزون، وأنتم ستكونون من العالميين، العلماء العالميين الدوليين، وأنتم لا تتفكرون الهند فقط. وأنتم تعرفون هنا يعني كثير من المسلمين هم يعني يعيشون في هذه الدولة، ولكن يعني في غفلة. أيها الشيوخ، نحن لا نسب حكومتنا، الحكومة التي لم تؤمن بالله. أعمالكم عمالكم. صح. طيب صح. إن نحن نقدم أنفسنا والله نحن سنفوز فوزا عظيما. فلذلك أنا أتيت من بنغلاديش هنا مسافة طويلة جدا، فهمت؟ نعم. يعني أنا 3 ليالي و3 أيام جذبكم حبنا إلى هذه الدار. صح والله. أنا كنت يعني أشعر يعني ظل ندوة العلماء، أنا أشعر منذ طفوليتي أنا أريد أن أزور قبل 10 سنوات أن أزور ندوة العلماء وفرع، وهذا يعني بهذه الواسطة يعني بتلميذ أخي مقصود الرحمن، وبواسطتي أنا عرفت الشيخ. والله أنا فرحت لأن الإسلام يعني قد فتح بالشبان، بسعي الشبان. أنتم تعرفون شيخ محمد بن قاسم صحيح؟ نعم. وجاء من أي بلد وإن عرب وجاء فتحه السن. نعم. وهو في سنه 17 ما شاء الله فقط في سنكم في عمركم صحيح. ونحن نستطيع أن نفتح هذا بإذن الله تعالى. أولا نحن نستطيع أن نتسلح ماذا؟ أن نتسلح من يعني سلاح الإيمان وسلاح العلوم الدينية والدنيوية، وبعده إن شاء الله بعد ذلك نحن نستطيع أن نفوز من الفائزين، ونحن نستطيع أن نتجول أي مكان في هذا العالم، فهمتم؟ ليس الهندية وأنتم تزورون بنغلاديش تدرسون وتبحثون، وأنتم تزورون إلى إنجلترا وإلى أستراليا وإلى يعني فيزياء إلى هكذا نيذرلاند نيوزيلند، فهمتم؟ نعم. حتى يعني الدولة يعني المملكة السعودية والدولة يعني قطر ودولة الكويت هكذا مصر، أنتم يعني تزورون وأنتم تنشرون الإسلام والدين. فلذلك الله سبحانه وتعالى يدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. علينا أن نأخذ الحكمة، بلا حكمة نحن لا نستطيع أن نقدم أنفسنا يعني قدما واحدة صحيح؟ فلذلك أنا أرجو منكم إن شاء الله أنتم خلاصة يعني خطبتي، يعني أنا أقول لكم أنتم يعني تفعلون ماذا؟ استمعوا بالعربية، تتحدثوا بالعربية، تتكلموا بالعربية، تكتبوا بالعربية، تقرأوا بالعربية، تحفظوا بالعربية. خمس أعمال 5 أمور أنا أعطيتكم. فهمتم؟ خلاص أنتم تستطيعون، مستعدون، أنتم مستعدون إن شاء الله. كيف أنا خطبت أمامكم؟ والله يوما أنتم ستخطبون يعني أمام الطلاب، فهمتم؟ هكذا أنا إن شاء الله. يعني لغة بنغالية، أنا يعني تعلمت هذه اللغة والله
قبل يعني 3 سنوات أنا كنت يعني زرت الجامعة الإسلامية بالمدينة والمنورة، وهنا هنا فعلت يعني مقابلة يعني فايبا بالإنجليزية. وبعد وأنا هنا يعني وهم سألوني يعني كثير من السؤال منذ ساعة، وأنا أجبت ماذا سألوا أجبت. وبعده هم قالوا ما شاء الله، ونحن تكلمنا كثير من علمائكم بنغلاديش وزرناهم كثيرا، ولكن لو أرى مثلك الذي يتكلم بلغة فصيح وعند النحو والصرف والأدب والبلاغة، أنت ستفوز فوزا عظيما. إن بوابتنا جامعة هذه يعني مفتوحة لك حتى يأتي اليمين. أنا قلت لهم أيها الشيوخ، أولا أنا أرجو منكم دعاء لقبولي في الإسلام والدين. رسول صلى الله عليه وسلم وهو مدفون هنا، وأنا يعني جئت في مدينتي كم أنا فرحان. يا رب أنت يعني رأيتني، أنت يعني ذهبت بهذه المكان بمدينة الرسول، أنت هو الموفق، أنا توكلت عليك وأنت أتيت بي، فلذلك يا ربي. وأنا يعني لامست بيت الله هكذا، وأخذت يعني أمي الغالية أنا قلت يا رب اللهم اجعلني مؤمنا كاملا باحثا بارعا حاذقا عالميا. أنا أول دعاء كان في بيت الله، وأنتم تذهبون إلى بيت الله، وأنتم يعني هكذا أنتم تدعوا الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله ندعو الله. تسافرون كل العالم إن شاء الله، فإن تستطيعون. التوفيق من أي جهة؟ من الله. التوفيق من الله. شيخ أبو الحسن الذي سافر كثير من الدول، وكان يسافر من بلد إلى بلد آخر، يصلي الظهر في بلد والعصر في بلد آخر. فهمت؟ كمثل الآن الشيخ طالب جميل والشيخ تقي العثماني الصحفي، علينا أن نكون كمثلهم. فهمت أيها الشيوخ؟ نحن نستعدون ونحن نستطيع إن شاء الله بإذن الله. وكلهم أعظم الآن، وكلهم أعظم. نعم والله يعني والله نعم نحن شبان. نعم حينما تدخل الزوجات في حياتهم فلا يمكن الخروج إلى دولة أخرى، فعليهم أن يتخرجوا ويخرجوا ويسافروا قبل الزواج إلى دولة أو دولات عديدة. لا ما في مشكلة بعد الزواج، ما في مشكلة مع زوجاتهم. لا مع زوجاتهم وأنت أيضا وحدك. يعني وأنتم إن شاء الله أنا أقول لكم إن شاء الله وأنتم تتجولون كل العالم. فهمتم؟ ويعني ليست دارنا دار هندية، دارنا عالمية. ماذا؟ دارنا عالمية. العالم يسأل يا شيخ من أين أتيت؟ أنا أتيت من العالم. أنا لم أتيت من السماء، ما أتيت من تحت الأرض. صحيح؟ نعم هذا صحيح. أنا أتيت من العالم. أين داري العالم؟ خلاص. فهمت؟ سنعقد جلسات عديدة إن شاء الله. نعم إن شاء الله. وإن شاء الله اليوم أنا أستفيد بحضوركم وأنا فرحت. نعم إن شاء الله ستتكلمون وتتحدثون إن شاء الله مع الشيخ، ونحن نفرح أيضا سيدا. أنا يومين إن شاء الله، حتى يعني يوم الجمعة مساء أنا أمكث هنا، ما في مشكلة. نحن نقيم يعني جلسة إن شاء الله اليوم ويوم الخميس ويوم الجمعة أيضا إن شاء الله. نحن يغادر من هنا يوم الجمعة. يوم الجمعة نغادر. نعم. فعليكم أن تتحدثوا معه يعني مع الشيخ، وتستفيدوا مع بالشيخ إن شاء الله بعلمه وبصلاحيته وبلياقته وبلسانه ولغته وخبرته، نعم، وقدراته العلمية الدعوية الفكرية. الله سبحانه وتعالى أتحف في هذا العمر الذي الآن فيه أنا فيه أيضا، يعني عمره وعمري كلاهما سوا. نعم. الله سبحانه وتعالى قد وفق هذه الفرصة المتاحة القيمة الذهبية، حتى غادر من وطن إلى وطن ودولة إلى دولة، حتى سافر وزار ندوة العلماء وزار كثيرا من الأساتذة، وما تأثر كما حق التأثر بندوة العلماء، حتى إنه وجد كثيرا من الطلاب أنهم يتكلمون بلغة أردية، رغم أنه سمع أن ندوة العلماء هي ندوة عربية. نعم Arabic medium، this is Arabic medium، ولكنه سمع لغة أردية. كيف؟ وهذه هي شكاوى
من تلقاء أيضا نعم الطلاب الذين يدرسون في في مدرسة عصرية إنجليزية إنهم يبدأون التكلم من البداية صح نعم الصبي ويتكلم ولكننا قد نقضي حياتنا كلها في رحاب الدار في رحاب العلمي في رحاب اللغة العربية ولسنا قادرين على التكلم باللغة العربية ولسنا قادرين على التعبير في عن أنفسنا نعم أمام الناس أو حتى نحن نقدم الخطبة للجمعة بعدما نرى هكذا بسم الله الرحمن الرحيم هكذا نحن ندعي نحن من الندويين كيف تدعي بأنك ندوي نعم هذه تهمة صح والله رموني بعقب في الشباب وليتني أقمت فلم أدزع وليت عداتي طيب شكرا جزاكم الله أنا محمد انتخاب الندوي وهذا ضيفي ما شاء الله شكرا السلام عليكم نعم أيها الشيوخ أنتم تفعلون كم تفعلون كم أمور 5 أمور خلاص ماذا أول شيء يعني مهارة الاستماع مهارة المحادثة أو المكالمة وبعده مهارة الكتابة والقراءة والأخيرا محل المفردات أي شيء أنتم تجدون احفظ فهمتم يا شيخ خلاص بارك الله فيكم إن شاء الله نحن نقيم جلسة أخرى إن شاء الله أنا أقوم في جامعتكم إن شاء الله يعني يومين ما في مشكلة ولكم جزيل الشكر সুপ্রিয় দর্শক যারা আমাদেরকে দেখছিলেন সকলকে জানাচ্ছি অসংখ্য ধন্যবাদ আমি বাংলাদেশ থেকে এসেছি আপনারা সবাই আমাকে চিনেন অবশ্য আমাদের দর্শক যারা আছে সবাই হলো উর্দু ভাষাভাষী তারা কেউ আমাদেরকে বুঝতে পারবে না আমি একটু বাংলায় বলে নিচ্ছি আমি হচ্ছে কয়েকদিন সফরে আমি এসেছিলাম শৌকত আখি শৌকত ওয়া মিন মিসর ওয়া ইয়াদরুস ওয়া মিন বাংলাদেশ ওয়া জামিয়াত আজহার ওয়া ইয়ারানা আমরা আছি হলো নদওয়ার একটি শাখায় আছি ইউপিতে নদওয়ার শাখা তো এখানে যারা আমাদের সামনে আছে সবাই হচ্ছে তারা নদওয়াতে আগামী বছর ভর্তি হবে ইনশাআল্লাহ হুম ইয়ালতাহিকুনা কুল্লুহুম বিনাদওয়াতিল উলামা ইনশাআল্লাহ ফি নিহায়াতি হাদিস সানা তো তাদেরকে নিয়ে আমরা একটু আরবিকে ক্লাস করলাম আমাদের এই ক্লাসটি যাদের ভালো লেগেছে অবশ্যই আপনারা যারা আরবিতে ক্লাস দেখেননি পর্যন্ত তারা এটা কিন্তু টাইমলাইনে শেয়ার করতে পারেন ঠিক আছে হাউ টু ইমপ্রুভ আওয়ার অ্যারাবিক স্কিল you should understand you must understand that inshallah by the grace of Almighty Allah I want to I want to I teach you the Arabic language for improving yourself inshallah by his method we have an international platform for improving ourselves we teach the Arabic language in Bengali language international language by easy method inshallah you can learn you can study at our international platform إن شاء الله نحن نريد أن نقيم فرع من فروع ندوة العلماء في وطننا بنغلاديش لأن بنغلاديش كبيرة وهنا يعني 46 محافظة إن شاء الله سأكون مساعدا له إن شاء الله نعم إن شاء الله قدما بقدم شبرا بشبر حظا بحظ نعلا بنعل إن شاء الله نعم وأكون معه شرقا وغربا شمالا وجنوبا إن شاء الله نعم أنا أقول لكم আচ্ছা আমাদেরকে অনেকে প্রশ্ন করেছিলেন কারো প্রশ্ন আমরা শুনতে পারিনি অনেকে প্রশ্ন করেছেন আমরা কোথায় আছি আসলে আমি আছি হলো নদওয়াতুল উলামার একটি শাখাতে আছি ইউপিতে তো এখান থেকে আমি দারুল উলুম ফাইজ মুহাম্মাদি এটা একটি নাম শেখ كم فرعا لندوة العلماء في كل عالم أكثر من 300 মানে অনেকে হয়তো প্রশ্ন থাকতে পারে যে নদওয়াতুল উলামার কয়টি শাখা আছে পুরো পৃথিবীতে প্রায় 300 এর উপরে শাখা রয়েছে তো আমরা আমাদের বাংলাদেশ কত মানে মিসকিন আমরা আমাদের বাংলাদেশে কোনো শাখা নেই আমরা গতকাল একটি মিটিং করেছি সানুআসিস ইনশাআল্লাহ আগামী বছর আমাদের বাংলাদেশে নদওয়ার একটি শাখা হবে আপনারা আমাদের সাথেই থাকবেন আমাদের বাংলাদেশের 64 জেলা থেকে যারা আরবি ভাষাভাষী যারা অনেক আল্লাযীনা ইউরিদুনা ইয়াকুনু মিনাল মাহিরিন ওয়া আল্লাযীনা ইউরিদুনা ইয়াকুন আলিমান يعني عالميا وعالما حاذقا نحن نريد أن نساعدهم بإذن الله تعالى والشيوخ এটা অবশ্য ভারতে যারা জানতে চেয়েছেন নাহনু الآن في الهند يعني يوبي
এটা ভারতেরই একটি শাখায় আমরা আছি। এখানে যারা আছে অল্প কয়েকজন আছে, তারা নদুয়ায় চলে যাবে আগামী বছর, তাদেরকে নিয়ে আমরা আরবিতে একটু ক্লাস করলাম। যারা আমাদেরকে দেখেছেন সকলকে অসংখ্য ধন্যবাদ, আমাদের সাথেই থাকবেন। আসলে ব্যস্ততার কারণে পারছে না, নেট সমস্যা, কিন্তু আজকে ক্লাসটা খুব ভালো করে আমরা নেওয়ার সুযোগ হয়েছে। যাদের টাইমলাইন ভালো লেগেছে সবাই টাইমলাইনে بليز سنعقد جلسات عديدة إن شاء الله لهذا الشيخ إن شاء الله، ونحن نستفيد بعد هذا مرارا وتكرارا ليومين طويلين إن شاء الله. نعم، شكرا لكم وشكرا يا إخواني في الله. السلام عليكم.